يقول النبي صلى الله عليه وسلم: موضع صوت في الجنة خيرا من الدنيا وما فيها. صحيح الإمام البخاري. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا الأموات فإنهم قد أفضوا إلى ما قدموا. صحيح الإمام البخاري. نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن القذع، يعني الصبي يحلق بعض الرأس ويترك بعضه، دي منهي عنه، إنما لا يحلق شعره كله، لا يتركه كله، والحديث صحيح عند الإمام مسلم. نهى الرسول صلى الله عليه وسلم أن يحتبئ الرجل في ثوب واحد ليس على فرجه منه شيئا. صحيح الإمام البخاري. يعني باختصار الواحد يلبس ثياب داخله، بعد كده يلبس عليه مثلا المنطلون أو الجلبية أو أي ثوب يعني. نهى الرسول صلى الله عليه وسلم أن يتنفس في الإناء أو أن ينفخ فيه. صحيح الإمام أبو داود. وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن الحرير والدباج، يعني النبي عليه الصلاة والسلام نهى اللي احنا نشرب فيه الحرير. الحرير نلبسه للرجال، وعلى فكرة حلال للنساء، إنما للرجال حرام الحرير. والدباج والشراب في آنية الذهب والفضة. الشراب في آنية الذهب والفضة دي منهي عنه. وقال عليه الصلاة والسلام: هم لهم في الدنيا، لغير المسلمين يعني، ولنا في الآخرة، وهم للمسلمين في الآخرة. ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صلاتين بعد الفجر حتى تطلع الشمس، وبعد العصر حتى تغرب الشمس. صحيح الإمام البخاري. ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الوصال في الصوم، يعني الواحد يصوم ليل ونهار، دي منهي عنه. وعن جابر رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكل البصل والكراس. البصل يعني، وفي حديث تاني البصل والثوم أو الثوم، اللي يأكلهم ما يروحش يصلي في المسجد جماعة، بس هم أكلهم حلال على فكرة، بس ساعة الصلاة لا يجوز أكلهم عشان الملائكة تتأذى من الريحة بتاعتهم. ملائكة الله، الملائكة بتكون معنا في المسجد بس احنا لا نراهم، بيتأذوا من رائحة الثوم والبصل، فالنبي عليه الصلاة والسلام نهانا اللي احنا نأكلهم ساعة الصلاة.